أعمل براولي يعني كذا. تمرنت مصارعة كثير عشان أوثق بنفسي وأشارك ذا فويس كيدز وأوصل لعند المدربين. هشام، اشتيك تكون أسد، يعني فوق المسرح ما تخافش من أحد، وأنا أعرفك أنك ما تخافش من أحد، صح ولا لا؟ أيوه. قال باي. أنا فنان صغير وبطلع على المسرح ذا فويس كيدز الكبير وفي جماهير أكثر من 3 مليون وكل العالم بيحب صوتي إن شاء الله. 1 2 3 4 وداني دانا يا لداني وداني دانا وداني دانا الشاب الحلو. يا نهار ابيض على الحلاوه. لإلي انت لإلي. لا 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 انت لإلي نانسي. طب عايزين نتعرف. شو اسمك؟ نتعرف عليك ولا كلمة. شو اسمك؟ اسمي هشام اليمني، عمري 7 سنين من اليمن. الله عليك. أهلا الله عليك وعلى حلاوتك. هشام انت يعني انت بجد؟ هو انت بجد ولا يعني ما شاء الله لذيذ. لذيذ لذاذة. هشام تحب تغني وشو بتعمل اشياء تانية كمان؟ أصارع. مصارعة؟ مصارعة؟ أنا كمان بلعب مصارعة. يلا نانسي يلا يلا يلا. نانسي مصارعة؟ حيغلبني. مع مين بدك تلعب مصارعة؟ نانسي. أنا؟ نانسي؟ لا ده مصارعة. المصارعة كل شيء كل شيء. يلا مصارعة. مزوق الصبي مزوق. كيف بس علمني. كده هيك طب يلا جرب. بتروح معي مشوار، بنروح مع الفريق وتكون معي بالفريق. بتنقيني إلي؟ نقيني إلي؟ هشام شخصيته حلوة، صوته بفوت على القلب، لو ما نقاني كنت كثير رح ازعل. هيدا غرامة. ما حصلش. تحسه مش حقيقي. ولا حاسس انه كرتون مثلا. مش معقول.
بس نانسي سيطرت عليه من اول لحظه. ما اتكلمناش كلمه احنا. سيطرت عليه وعلينا. تعالى يا ابني.